استمرار البريق، استمرار فكرة الأمل اللي عندك تكملي مشوار، إيه السر في الأمل اللي دايما بنشوفه في عينيك؟ دي حاجة من ربنا ونعمة يعني. وبعدين أنا بحب الدنيا، بحب أعيش وبعدين ما خافش من الموت. ما بتخافيش؟ ما خافش أبدا، لأنه كل إنسان ما فيش مهرب، هيموت في وقته يعني. سلامة لكل اللي بيسمعونه. طبعا سلامة ليك يا حبيبتي. يعني بحب الدنيا وبحب نفسي، عشان أنا بشوف نفسي كل يوم لازم أبقى كويسة. نسيت صباح يعني 85 فيلم تقريبا، 85 فيلم 85. بس يفضل في أفلام علامات في حياتك يعني، غير الفيلم الأولاني في علامات طبعًا في حياتك الأولاني. زي مثلا الأولاني، زي مثلا الفيلم اللي كان مع رشدي أباظة ده، مش فاكر، اللي هو أمورتي الحلوة ده. كان مثلا من الأفلام وغنيت لرشدي أنا يانا دي من أحلى الأغاني. وعاش غلبانة. أنا فضلت أحب رشدي لآخر حياتي. فضلت تحب رشدي لآخر حياتي؟ زعلتي لما مات؟ يا اتجنيت. مات، كنت رايحة أشوفه في المستشفى، جه إبراهيم خان الله يرحمه قال لي ما تفوتيش، مات. قال بس شاف إبراهيم خان قال له صباح ومات. بس اتجوزتيه فترة قليلة قوي يا صبوحة. قليلة، لأن حد يسيب صباح، حد يسيب رشدي أباظة يا صبوحة برضو؟ ده كان قمر. كان قمر كمان، يعني الوحيد اللي كان لايق لي في حياتي. طب وليه اتجوزته فتره قصيره كده؟ قصيره لان الصحف هنا هاجمتني، وانه ساب مراته وصوروها بتكنس. ساميه جمال. وصوروها بتكنس وما اعرفش ايه. سعيد فرحة الصحافي الكبير كمان هاجمني قوي. ابويا وامي كانوا زمان انا وصغيره اقول شوف العبيطه دي من هيتجوزها. يمكن عملت لي عقدة. بس اتجوزتي بقى ما شاء الله. كام، 8 ولا 9 سبوحة؟ 7. 7 ده راجل واحد وبيعذب الستات، 7 استحملتيهم ازاي يا سبوحة؟ ده لازم صبر طويل جدا. انت عارفة انا عندي اخلاق وذوق. ده ذوق جامد. هخرج فاصل. حتى لو عذبني الراجل انا مرتبطة بيه يعني، ما حقتش عليه، بس يبقوا شنطه تحت عند عند البواب. فكره شنطه عند البواب دي بنهديها لكل امراه بقى ايه في العالم العربي. زهقك شنطه عند البواب. خديها ايه نصيحه من الست صباح. الفيلم اللي لبست فيه كويس زي انساك مع فريد الاطرش. الفيلم ده اول فيلم لبست كويس. صحيح حبيتي فريد الاطرش كصديق؟ كصديق بس. عبد الحليم شويه، لكن عبد الحليم شويه. حبيتي عبد الحليم شويه؟ ده لازم في فيلم. كان فيلم ايه اللي هو انت و... انا هو شارع الحب. شارع الحب. غني لنا حاجه حلوه. عاش او مسكينه والنبي ما اقدرش افوت والنبي، ده انا كل حته في توبي دايبه في هوا محبوبي. الله الله.